هذا ولدها مازال ما عطاوش، مازال ما عطاوش. وهذه ولدها عطاوني فيه 56 مليون. هذه؟ هذه ولدها عطاوني فيه 56 مليون. ولدها برك؟ ايه. ولدها هذا؟ هذا ولدها هذا. هذا ولدها. عليها دور دوري دوري. هذا راه في 56 مليون، هذا ولدها. مو مازال ما عطاوش. وهذه؟ هذه مو مازال ما سووش. هذه مو، هذه مو. ايه، مرقدة 3 شهور. هذه مازال ما ساوموش، هذه الام تاعو مازال ما ساوموش. ولدها راه ملي راه معطي له 53 مليون. دائما سوق الشهبونيه لبيع المواشي كما راكم تشوفوا. خيرات. هذه تاع حليب خيرات. هذا ولدها، ولدها كما قال لكم. المعلومات كاملة في الفيديو. رقم الهاتف، تعطينا رقم الهاتف. هاو كيف كيف انا من العود. نفس العودة. ما باش نعرف العودة. 0664. عندي ماشي. 0664 66 91 98. الله يجيب الصوم ان شاء الله، ربي يعاونكم. لاباس. هذو هما المعلومات ورقم الهاتف في الفيديو، اتصلوا بهم. هذو هما دائما سوق الشهبونيه لبيع المواشي. هذه قلنا لكم راهي في 99 قل 2 ملايين، هي ولدها من سوق الشهبونيه.